أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان اللہ وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا. ربنا تقبل منا إنك ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ وَأَرِنَا
وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنتَ سبحان اللہ. ماشاء اللہ. وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنتَ بسم الله الرحمن يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب سبحان اللہ. سبحان اللہ. كما بدأنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ.